سيدي ومولاي، قد حضر فرسان اليراعة وأرباب البراعة، ويريدون أن يقدموا في جانبك شعرا ما سبقهم فيه أحد، ويحصلوا على عطائك وجائزتك المكرمة المفضلة المشرفة المعظمة. ماذا عندكم؟ يا سيدي ومولاي، إن مرامي الغربة لفظتني إلى هذه التربة، وأنا ذو مجاعة وبؤسى وجراب كفؤاد أم موسى. هيا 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 هلم ما تهيأت. فما راقني من لاقني بعد بعده، فما راقني من لاقني بعد بعده، ولا شاقني من ساقني لوصاله، ولا لاح مزند ند لفضله، ولا لاح مزند ند لفضله، ولا ذو خلال حاز مثل خلاله، ولا ذو خلال حاز مثل خلاله. يا مولاي، أدخل يدك في جيبك وأفعم له سجلا من سيبك. مهلا مهلا. أيا هذا أنت غير صادق في دعواك. إن البغاث بأرضنا لا يستنسل، والتمييز عندنا بين الفضة والغزة متيسر. أقسم بالله أنا الأول من قال هذا الشعر. كفاك كفاك، أنا أقول مثل هذا. فما راقني من لاقني بعد بعده، فما راقني من لاقني بعد بعده، ولا شاقني من ساقني لوصاله، ولا لاح مغند ند لفضله، ولا لاح مغند ند لفضله، ولا ذو خلال هذا مثل خلاله. والله أنا الأول من قال هذا الشعر يا سيدي. اصبر اصبر. هل سمعت هذا الشعر يا غلام؟ نعم سمعت يا مولاي. فما راقني من لاقني بعد بعده، فما راقني من لاقني بعد بعده، ولا شاقني من ساقني لوصاله، ولا لاح مذ ند ند لفضله، ولا لاح مذ ند ند لفضله، ولا ذو خلال حاز مثل خلاله. يا سيدي، ليس الأمر كذلك فحسب، بل إن جاريتنا هذه أيضا تحفظ هذا الشعر. ناديها. هل سمعت هذا الشعر؟ نعم يا مولاي. فما راقني من لاقني بعد بعده، فما راقني من لاقني بعد بعده، ولا شاقني من ساقني لوصاله، ولا لاح مذ ند ند لفضله، ولا لاح مذ ند ند لفضله، ولا ذو خلال حاز مثل خلاله. لابد
لبطن الأرض خير لي من ظهرها، لبطن الأرض خير لي من ظهرها. يا ملك الزخائر وبشائر العشائر، عم صباحا ونعم استباحا، أتيت إليك بالشعر الذي لم يسبقني فيه أحد، راجيا لعطائك وفضلك وكرمك وجودك وسخائك. أتسمح لي أن أقول شيئا؟ لم يبق صاف ولا مصاف، لم يبق صاف ولا مصاف، ولا معين ولا معين، وفي المساوي بدا التساوي، وفي المساوي بدا التساوي، فلا أمين ولا ثمين، فلا أمين ولا ثمين. يا مولاي، أدخل يدك في جيبك وأفعل له سدلا من سيفك. مهلا مهلا. أيا هذا أنت غير صادق في دعواك، لله درك، فما أعظم البساط فيك لولا خداع فيك. أقسم بالله أنا أول من قال هذا الشعر. كفاك كفاك، أنا أقول مثل هذا. لم يبق صاف ولا مصاف، لم يبق صاف ولا مصاف، ولا معين ولا معين، وفي المساوي بدا التساوي، فلا أمين ولا ثمين. أقسم بالله أنا أول من قال هذا الشعر، أنا أول من قال هذا الشعر. اصبر اصبر. هل سمعت هذا الشعر يا غلام؟ نعم سمعت يا مولاي. لم يبق صاف ولا مصاف، لم يبق صاف ولا مصاف، فلا معين ولا معين، وفي المساوي بدا التساوي، وفي المساوي بدا التساوي، فلا أمين ولا ثمين. يا سيدي، ليس الأمر كذلك فحسب، بل إن جاريتنا هذه أيضا تحفظ هذا الشعر. ناديها. نعم يا مولاي. هل سمعت هذا الشعر؟ نعم. أسمع. لم يبق صاف ولا مصاف، لم يبق صاف ولا مصاف، ولا معين ولا معين، وفي المساوي بدا التساوي، وفي المساوي بدا التساوي، فلا أمين ولا ثمين. لبطن الأرض خير لي من ظهرها، لبطن الأرض خير لي من ظهرها. يا مولاي، إن لدي قصيدة أود أن ألقيها عليك، وأعتقد أنك ما سمعتها من قبل. صوت سفير البلبل هيج قلب السمل، والماء والزهر معا مع زهر لهد المقل، وأنت يا سيدني وسيدي ومولدي، فكم تيمني
هيقلي قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل فقال لا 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 وقد غدا مهرولي والخود مالت تربا من فعل هذا الرجل فولولت وولولت ولي ولي يا ويلي فقال لا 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 وقد غدا مهرولي والخود مالت تربا من فعل هذا الرجل فولولت وولولت ولي ولي يا ويلي فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي قالت له حين كذا انهب وجد بالمقل وفدية سقونني قهوة كالعسل شممتها بأنفي أذكى من القرنفل في وسط بستان حلا بالزهر والسرور لي والعود دندن لي والطبل طبلي طبلي شوا وشاهش على ورق سفرجلي غرد القمر يسيح مللا في مللي ولو تراني راكبا على حمار أهزل يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل والناس ترجم جملي بالسوق بالقلقل والكل كعكا خلفي ومن فويللي لكن مشيت هاربا من خشية الأقنقل إلى لقاء ملك معظم مبجل يأمر لي بخلاة حمراء كالدمدم لي أجر فيها ماشيا مبغضدا للزيل أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصل نظمت قطعا زخرفت يعرض عنها الأدبل أقول في مطلعها صوت سفير البلبل صوت سفير البلبل أنا إذا حفظت هذا. صوت سفير البلبل هلبلي كالبلي فقال لا قم يا ولد. هل سمعت هذا الشيء؟ نعم سمعت. صوت سفير البلبل هيد قلب الثمل فقال لا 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 وويل لي وقال تب دندن وويل لي. هل سمعت هذا الشيء؟ نعم يا مولاي. صوت صفير البلبل هيج قلبي الكلبلي والعود طبلي دندلي كمشية العرنجل. ادفعا. من أنت؟ من أين نزلت؟ اكشف عن لبسك وإلا لأمرت بحبسك. إن كنت عصمعيا فحييت بأمري وحييت بين كرام. نعم أنا الأسمعي. نعم أنا الأسمعي.
أرضه أرضه أرضه. أرضه. شكرا. ما شاء الله.